تخيل معايا تكون عندك ماركة ديالك وخدام عليها مزيان، وفي الاخر تجيك appel من شي واحد ويقول لك هذيك la marque راه ديالي، مسح داك الشيء كامل اللي داير. ولا فاش انك تبغي تسجل la marque ديالك تلقاها بسميت شي واحد اخر. داكشي علاش في هذا الفيديو نوريكم كيفاش تسجلوا la marque ديالكم قانونيا وبلا ضرائب بلا والو. باش انك تسجل la marque ديالك بسميتك غتدخل لهاد ال site اللي هو www.anpic.ma. ولكن اجي ندوي على واحد الشروط اللي خصكم ضروري تطبقوهم، وحتى واحد الاسئلة اللي غيكونوا تيدوروا لكم في بالكم راه غنجاوب لكم عليهم في هذا الفيديو. اول حاجه، باش انكم تسجلوا la marque ديالكم كاين واحد les mots اللي هما interdits انكم ديروهم في la marque ديالكم ولا في اللوغو ديال la marque، واللي من بينهم queen، king، امير، ملكه، مالك، اي حاجة فيها bio. هادو راه ما غيتقبلوش لكم نهائيا، وحتى اللوغو ديال la marque ديالكم الا كان فيه تاج راه ما يتقبلش. داكشي علاش السمية ديال la marque ديالكم ما خصش يكونوا فيها هاد les mots هادو نهائيا. الشرط الثاني هو قلب على السمية ديال la marque ديالك مزيان، لا تكون عند شي واحد اخر اللي هو déjà مقيدها قبل منك وعندهم نفس النطق، فراه الا كان عنده دليل بلي هو مقيدها قبل منك فراه ما غاديش يقبلوا لك السمية ديال la marque ديالك، وحتى الفلوس باش خلصتي راه غيمشيو لك. وهنا غيجي في بالك واحد السؤال اللي هو شحال خصني نخلص الا بغيت؟